الشهيد عبد الله مناصر في ليزاميكال حي البحارة حي الموظفين أكادير. والله تنحمر بدا تخبر ربي. آمين. تنحمر ربي. هو يلينا تنحمر بدا تخبر ربي كان يجي. سمسي يا أخي سير كان اشتري لقيت تعجب ميتني. يمسي لا غير البحر. يفتح البحر. إني يدرين سلقوا مثل البحر على أنتي وين البحر. يفاش كيك صوت الرايت. أنا ديت السلق. يفتح البحر. هو يدير ما أنتي خدمت مزان. أي نادي وي يسرسي بابس. يا الفلوس اللي تداوي وراتني التاسي. هاتني سرسي بابس. هذا سي الناس يا بابس يفاس. هو تيلي غير تهلية يعني نويت فاطمة من هذا الدنيا يتأهل يبحرين كل ديان. قالت لك زوجو عبد الله ما نقصش على العائلة. تزوج فاطمة وراه عبد الله عنده جوج ولاد، واحد سميتو عمر خدام في الباريخة وواحد سميتو محمد خدام في السديد. كتجي لي عمتي خطبة عبد الله تزوج 18 عام خلوا لي جوج وليد صغار مع عمر ما عاقلش بزاف. عمر محمد اللي عاقل هو خدام في البحر ديما خدام كيناضل مع البحارة كيناضل مع معطلين طلبة هذيك اللي خدامين في لوزين. الطفولة ديالنا انا وعبد الله دوزنا في حي اللي هو حي شعبي اللي كانت فيه موجودة الطبقة العاملة بكثرة والبحارة والناس اللي كانوا تيخدموا في لوزينات. هذا الوسط هذا تاح لينا الفرصة انا وعبد الله على اساس انه دراري ديال الشباب الاتحادية ديك الوقت ديك المدة ديال الثمانينات اواخر السبعينات طورت المسألة إلا أصبحنا في الحلقات وفي الخلايا ديال الاتحاد الاشتراكي إلى وصول الشباب الاتحادية وممارسة السياسة في الميدان بشكل دقيق. بالنسبة للمعرفة ديالي مع المرحوم والشهيد عبد الله المناصر تعرفت عليه في المقر ديال الاتحاد الاشتراكي منذ 76 إلى حدود 79 فاش كان مع ولادي عبد الرحيم واسماعيل والشهيد قرينا هادو كانوا كاملين في الاتحاد الاشتراكي ناشطين كما ينبغي. عبد الله مناصر شاب بدا النضال السياسي صغير في الشبيبه الاتحاديه باعتبار انه الحي فاش كان ساكن اللي هو الحي ديال انزا حي عمالي فيه من جهه وحدات ديال الانتاج ديال التصبير كثيره وفيه معمل ديال الاسمنت كبير اكبر معمل في المنطقه ثم كاين طبعا البحاره ديال الصيد الساحلي اللي منتشرين في المنطقه ونسبه مهمه منهم ساكنه في انزا. والاتحاد الاشتراكي كان دار قاعده في هذاك الحي الشعبي من الانتخابات ديال 76. كان لعب الاغتيال كذلك ديال الشهيد قرينا في افريل 79 دور في انضمام افواج كبيره ديال الشباب ديال هذاك الحي للشبيبه ديال هذا الحزب وكان منهم عبد الله مناصر. انا شخصيا تعرفت عليه في هذاك السياق اعتقد في النهايه ديال 78 والبدايه ديال 79 وكان ديجا هو ديك الساعه خدام في البحر وكان طبعا من العلاقات القليله اللي كانت في هذاك الوسط الشبيبي ديال الدراري اللي هما خدامين لان الاغلبيه كانوا تلامذ. وانا كنت انا في القبيله ديالنا اسست واحد الفرع ديال الاتحاد الاشتراكي في البلاد ولذلك كنت انا كنتصل بالمقر ديال الاتحاد الاشتراكي هنا في اكادير ومن ثم كنعرف المجموعه من المناضلين بما فيهم عبد الله مناصر 79 وكان هو كيعمل في الشبيبه الاتحاديه. في 83 كانت شي انتخابات والاتحاد الاشتراكي داك واحد الطرف منه اجتمعوا في الرباط على اساس يديروا عدم المشاركه في الانتخابات. واحد الطرف قالوا خصنا نشاركوا من تما خرجت الطالعه حزب الطالعه وهذاك الانشقاق تطمع فيه اليسار اليسار ديال الاتحاد الاشتراكي وكاين واحد المجموعه مشات للحبس وواحد المجموعه ديال المناضلين شتاتوا ما بقاش عندهم اتجاه ولا الاطار وبقينا حنا مع هذوك الناس اللي ما عندهم اتجاه. انا عبد الله مناصر وكان اسماعيل المنيزي ذاك من بعد حتى لاواخر ديال 83 التحقنا انا والشهيد بالحزب الطلعه الديمقراطي الاشتراكي
وطبعا في هذاك الاتحاد الاشتراكي ديال 79 ماشي هو ديال دابا، طبعا انذاك كان واحد الجناح باقي عنده تشبث من جهه بالتراث اللي هو راديكالي ديال هذاك الحزب، والاصول ديالو في الاتحاد الوطني للقوات الشعبيه اللي هي ثوريه بواحد المعنى. وكذلك حتى في الناحيه الفكريه والايديولوجيه كان كيتقال انه هذاك راه حزب ديال الاشتراكيه العلميه، وبالتالي الشباب كانوا تيفهموا ان راه الماركسيه هي الاشتراكيه العلميه، وبالتالي كانوا ناس بشكل عام في المنظور ديالهم باغيين واحد الحزب ديال الخدامه اللي غادي يدير الثوره في البلاد الى اخره. وهاد الموجه ديال هاد الشباب عطات طبعا تيار ديال الطلبه في هذا الحزب اللي هو رفاق الشهداء، عطات المناضلين في واحد العدد ديال المناطق اللي عندهم هذا المنظور ديال الحزب ديال الثوره الاشتراكيه. وطبعا كنا من هذوك، وكان معنا طبعا عبد الله، والخاصيه كذلك اللي كانت عند عبد الله واللي ساعدته انه يتطور بواحد السرعه كبيره باعتباره عامل يعني في البحر، هو انه كان كيقرا بكثافه اي حاجه طاحت تحت يديه. ومن بين الامور اللي ساعدت هذاك الشاب يعني العامل انه يتطور في واحد الاتجاه ماركسي ثوري، هو حتى ديك الاشتراكيه العلميه ديال الاتحاد الاشتراكي كانت فضفاضه ما واضحاش بدقه، وبالتالي كتخلي المجال لان الواحد هو يفهم هذاك الشيء كما بغا ويتطور فكريا، بخلاف مثلا تنظيمات اخرى اللي كانت عندها اجابات مسدوده، يعني كتخلق ناس اللي ما عندهمش تساؤلات وكتعطيهم الاجابات كاملين. هذاك الشيء الاتحاد الاشتراكي ما فيش هذوك الاجابات، وبالتالي قسم كبير من هذوك الشباب كيقلبوا على الاجابات، وكنا حنا من هذاك النوع. وطبعا كاين اللي لقى راسو من بعد في هذاك الشنيد ديال حزب الطليعه اللي غادي يجي من بعد هذاك المشاكل اللي وقعت في الاتحاد الاشتراكي، ولكن كانت كذلك واحد الكومشه صغيره ديال المناضلين يعني ما كيلقاوش راسهم في هذاك الشيء ديال الطليعه، يعني واحد المنظور ضيق غير كافي ما فيش الاجابات اللي هي مطلوبه. وفي ظل هذوك النقاشات والقراءات اللي كانت كدار مجموعه ديال المناضلين طبعا قلال، كان الاكتشاف ديال البرنامج الماركسيه الثوريه يعني ديال الامميه الرابعه تقريبا في 83 نهايه ديال 82، وكانت نقاشات وكانت نصوص كدور والكتب، مع العلم انه كاينه كتب ديال الامميه الرابعه اللي كانت كدور في السوق بحال المدخل ديال المونديل ومجموعه ديال النصوص ديال تروتسكي على الفاشيه على البيروقراطيه على الامميه الى اخره. هذيك امور بدات كتحل العينين ديال هاد الشباب على واحد البرنامج اللي فيه اجابات على مجموعه ديال التساؤلات اللي كانت مطروحه انذاك. عبد الله كيخدم العمل الجماهيري يعني في الجمعيات والحزب الى اخره، وكيخدم نقابيا في المينا ديال اكادير. وعبد الله ونصير عاش معنا هذه التجربه وهذاك التطور اللي عشناه يعني مجموعين. وطبعا حنا حريصين انه ما نكونوش واحد الاقليه ولا كومشه صغيره جدا اللي عندها افكار مزيانه ولكن معزوله، وبالتالي مع ذلك استمروا هاد الناس كيناضلوا في البلايص فاش كاينين، شي بقى في حزب الطليعه، شي كيناضل نقابيا طلابيا الى اخره. وفي هذاك السياق عبد الله هو فضل رغم يعني انه تجاوز هو على المستوى السياسي والفكري هذاك القليل اللي كان عند الرفاق ديال الطليعه مع كامل الاحترام اليوم، مع ذلك بقى في حزب الطليعه لاستثمار الامكانيات ديال العمل والنقاش مع الناس وايجاد قوى اخرى يعني اللي تبنى هذاك البرنامج يعني الماركسي الثوري. ومع الاسف الشديد هذيك الامكانيات كانت ضئيله بحكم الخصائص ديال النقاش اللي ضعيف وحتى اللي كيتخنق، وهذه من التقاليد السيئه عند اليسار ديال المغرب. وبالتالي عمليا بقى عبد الله ومحمد الزفرار بجوج بوحدهم في هذيك التجربه ديال البدايات ديال الطليعه في اكادير في 93 94 اللي عندهم هذاك المنظور الماركسي الثوري، وحوصروا بدات كتقال عليهم الهضره انهم راه تروتسكيين وهنا ولهيه، الشيء اللي جعل انه الامكانيه ديال فعلا يكون مفيد للوجود ديالهم في هذاك الحزب في التطوير ديالو انتفت عمليا. وقدم عبد الله مناصر الاستقاله ديالو من هذاك الحزب، كان عطاها ليا شفتها في واحد الدفتر مدرسي صغير ديال 12 ورقه مطوله كيشرح فيها الاسباب ديال هذيك الاستقاله. ومن ثم فعلا ولا معروف على انه مناضل ديال الامميه الرابعه يعني في التدخلات ديالو السياسيه فيما مشى. وطبعا راه غادي تكون من بين الاسباب ديال الاختطاف ديالو هو السعي ديال الشرطه السياسيه انها تعرف بالضبط هاد الناس كوجهه نظر جديده كيدوروا في الساحه كيتقال عليهم انهم تروتسكيين منين جاو واش يكونوا الى اخره. المهم في 93 دخلت مع واحد الجمعيه ثقافيه تما فين غادي نعرف عبد الله مناصر، استقطبني لحزب الطليعه الديمقراطي الاشتراكي تيعطيني ماده ديال القراءه، وفي نفس الوقت نمشيو نحضروا المعارك العماليه اللي كانت في انزا. كان عقل ديك الساعات في ذاك التاريخ كانت شي معركه ديال العمال ديال فانيلي
اللي غادي يتحكموا بالفصل 288 من القانون الجنائي. كانت فيهم واحد المناضله، واحد المجموعه ديال العاملات اخرين. كنا استثناء واحد النقابه البحاره والضباط البحر في الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل 93. فاش درنا هاد لافار ناض عبد الله وحنا كعاده كاملين متفقين باش ندير واحد النشرات داخليه ديال البحاره، سمينا ليه البوصله، كان يوزع فيها في وسط البحاره ولا وسط الاطارات الاخرى، لكن من بعد تنتج داخل حزب الطليعه الانتقاد من طرف المكتب ديال هذه النشره، تيقول لنا اودي هذيك البوصله قبل ما تجي خصها هو الاول نطلعوا اشنو فيها. قال لهم ودي عبد الله هذه النشره هي داخليه ديال البحر، داخليه، ما يمكنش حنا يتحكمنا شي واحد باش يورينا اشنو مكتوب فيها، اشنو غادي يدير فيها. هذه النشره هي ديمقراطيه وهي مفتوحه على جميع الاقلام، اللي بغى يكتب فيها يكتب فيها ماشي مشكل، ولكن باش يجي شي واحد يقول لي اشنو كتبتيها هذا الشيء ماشي ديمقراطي، هذه تبقرط، هذا الشيء كنرفضوه. استمرنا كنصدروا لهاد البوصله في اعلان هاد البوصله، ماشي غير الحزب الطليعه اللي تيحاربها البيروقراطيه النقابه ديال سيدي تي. شحال مره تقلعت لينا في فتيح مياه، ماشي غير القضيه ديال البوصله، كتقلع لنا حتى مناشير كيتقلعوا علينا كينزعوهم في فتيح مياه. اكثر من داك الشيء طار العصا داخل سيدي تي. الاتحاد المحلي واحد النهار عيطتنا، حطت لنا واحد هذاك الدوسي اللي قال لك جمعته كتحاكمونا عليه، كتحاكم بالخصوص الشاهد عبد الله مناصر. قالت لي راك انت مشيتي لهنا كدير التضامن مع الخدامه بلا ما تشاور معنا، مشيتي درتي تنسيق مع هادو، مشيتي دعمتو هادو هذا الى اخره، هذا الشيء خصنا نديرو له لحد اليوم. قال لا عبد الله جاوب لهم عبد الله، قال لهم ودي هذيك الدوسي ديالكم راه ما كامل، راه هنا من الصباح ديال زيك الصباح ما كنحس الصباط ديالي حتى ل 12 ديال الليل، حتى بغيت الناس من اجل البناء ديال هذه النقابه ديمقراطيا، من اجل يحلق ادوات ديال النضال العمالي. ولهذا انا ما يمكنش انا يحسن حتى شي واحد على النضال، انا ثوري مناضل ثوري حقيقي. من بعد مشينا بروسنا المكتب التنفيذي، فاش تلقينا مع نوبير لموي الكاتب العام للمكتب التنفيذي، عرضنا ليه هذا المشكل باش يجاوب عليه. قال له ودي واش غير ترضوك؟ قال له هي، قال له هو راه داروا فيك الخير، حنا وكون غير لقينا اللي تردنا. المهم عاش مشاكل كثيره مع النقابه، وواحد الذكرى ديال الفاتح ماي على ما اظن كان تابع مطرات الشرطه من ذاك الوقت، كان عنده الصراع مع النقابه، فاذا صدق الصراع مع السلطه. بالضبط فاتح ماي ديال 94 تعرض لمحاوله اختطاف من طرف البوليس السري. انا هذا الشيء كنشاهدوه بعيني بعيني، فلت هذاك من هذاك المحاوله فلت فيه. ديك الساعه كان عبد الله مناصر اسس هذيك اللجنه ديال مناهضه مدونه الشغل اللي كانت في عدد ديال المناطق ديال المغرب. منادق العمال ومشروع مدونه الشغل. هذا الموضوع سيفضله الاخ مناصر عبد الله. احنا كجمعيه مغربيه للانسان غنتعاونوا في هذا الميدان ديال نبينوا للعمال الاشحال ديال القانون والبنود ديال القانون والخطر ديال المدونه، وغنضحيو بكل بالغالب النفيس انه نكونوا في تنسيق مع النقابات وامدادهم بكل ما عندنا من الوثائق. كاين داك التعاضديه دارها داك العضو النقابه القوات العماليه سميتو بريس، وهاد التعاضديه كتدخل ديال البحاره وحده ديال الفلوس على اساس داك كل الامتيازات اللي قول بها في القوانين ديال هاد التعاضديه، لكن هاد الامتيازات ما كتعطاش البحاره. هذاك تكميل ديال التقاعد ولا المنحه على الوفاه ولا داكشي اللي باش قولات هذه التعاضديه
ما كيستافدوه منها البحارة إلا بعض اللي هو الفاميلا ديال بريس. ناضوا واحد المرحلة ناضوا فيه البحارات ديال الدركة التعضدية، ناضوا كيغوتوا. حنا نزلنا كننظموا ديك البحارة على أساس هذيك التعضدية تحل. فعلا أسسنا واحد اللجنة سمي بحضور السلطة، سموه اللجنة محاسبة تعضدية بريس. وانا هذاك الرئيس ديال اللجنة هو عبد الله. ديك الساعة بدا كيجري عبد الله بن ناصر، بدا كيجي مع محمد الزفرار ومجموعة من البحار أخرين، وداك الجرة ديالهم بات تحتوي السلطة باش عيطات لهم واحد الاجتماع فوق المارشي ديال الحوت في أكادير باش يديروا واحد اللجنة. هي السلطة مخططة ليها بأن ديك اللجنة غيكون فيها مجموعة من الناس تحاول ما أمكن تشريهم وتفرق الجوقة. بداو اجتماعات في الولاية، الوالي هدد شخصيا عبد الله مناصر وهبطوا لكاب، حيت عبد الله مناصر بين بان راه ما كيتشرش ما كيتباع. هدد عبد الله مناصر وقال لي انا نقاد لك الدوسي ديالك باش تربى. وفعلا في 24 مايو أسسنا نقابة السيد الساحلي في إطار الاتحاد المغربي للشغل. في 27 تعرض الشهيد الاختطاف والاغتيال. كنا هذيك الساعة كان دائما كنمشي معه يوميا، ولكن أنا ديك النهار تلمت معاه حتى العشية حتى الربعة ديال النهار. فاش جينا تفرقنا في المحطة، أنا مشيت لداري وهو مشى باقي غيقضي شي غرض فيتملل، وطار من تما الاختطاف تما بينه وبين. اش كيوقع دابا؟ كتشوف واحد العدد ديال المقاولات ديال البنيه، كيكون اضراب، كيكون العصا، كتموت النقابه لعشرات السنين ذاك القطاع. علاش؟ لان ذاك القطاع بمفرده ما يمكنش نهائيا يدير شي حاجه. هذا الطبيعه، العمال الزراعيين والقطاع ديال الصيد هما من القطاعات المتخلفه نقابيا. اللي كنعرف على الشاعر عبد الله من ايام الطفوله ديالي، هو كنت من طرف كما كيقولوا في ديك الساعه لاصورتي المخبر. من ديك الساعه كنعرف عبد الله بلي ملاحق، لانه كيناضل على الطبقه العامله وسميتو العمل النقابي الى اخره. قبل الاختطاف ذكرني هو وداني لواحد البلاصه، وراني ديك البلاصه في زاميكال كانوا بيختطفوه. راه دابا فات على الاختطاف 15 عام. هو كان كيتعرض للملاحقات يوميا وحتى اصبحت مساله عاديه، وكان حذر. ماشي انه راه عارف بلي راه كيقلبوا يهزون. علاش كيتصل بيا؟ لان ديك الساعه مازال ما دخل تليفون الدار. انا جرت اختو وجرت والديه في نفس الوقت، وكان عندنا تليفون وكتكون الامكانيه باش نجيو نخبرهم. علاش؟ الاتصالات الهاجس الامني كان حاضر عنده. وفي داك النهار تلاقينا وجلسنا انا وهو وفاطمه كنهضروا. داز واحد الرجل وضربوا عبد الله هكا، قال له الله يعفو عليك ولد الحاج، الله يعفو عليك. وهو يطير كيجري خايف بحال اللي بيقولوا شي حاجه وما قادش. يعني هضر معايا في التليفون في الوقيته فاش كان مطارد، قال لي تابعني، وكان فيه تملل. ودار معايا نشوفو مع الصباح باش نمشيو للنيابه. تسنيتو ما جاش. دو اسبوع قبل ما يموت عبد الله، قبل ما يتخطف، نهار الاربعاء اسبوع قبل ما يتخطف، جا عندي دار لي التليفون وخبرني بانه وصلوه الخبر، خبروا اصدقاء ديال المخابرات، فتح ليه ملف ديال الاختطاف ديال التعذيب، فتح ليه ملف باش تلصق ليه تهمه، كيقلبوا على شي تهمات بحال الفساد او لا دروغ او اي حاجه باش يلصقوها ليه. وقال لي بلي داك الخراط اللي حاطين لك فوق الدار راه ديالهم. وكنحدد معايا نهار الخميس باش نتلاقاو. يعني هو تخطف 3 نهار 3 تلاقيت معاه تقريبا
نهار الاثنين قلت له ودي راه ضروري نشوفوا هادشي ديال الاهالي. قال لي الخميس نتلاقاو على اساس نجمعوا مع الدراري الاهالي باش نشوفوا واحد المكتب نقابي اللي نبنيوه حتى هو. وعطاني ديك الساعه المحفظه ديالو باش نديها للدار. ما شفتوش مازال. مشينا لي بريغاد ديال انزكان، البوليس ديال انزكان، البوليس ديال هنا اللي رفض باش يدير لنا محضر، اللي رفض باش يدير حتى انه راه الانسان مختطف. وملي كان تصعيد في الهضره قال لك اودي تمشيو للكونطرال نهار الاثنين باش تشوفوا الديكلاريو تما، يعني تيصيفطونا من البيرو للبيرو. هذيك طبعا نهار السبت رغم اننا نقلبوا مع على السيد وحطينا شفهيا لان ما تكتبوش شفهيا لي بلانت. دخل السيد من المون من المرصى في نهار السبت 31 ما تقال لينا والو. عبد الرحمن اللي قال لنا ودي راه لقاو واحد السيد في راس المون. المهم من بعد الاختطاف ديال عبد الله تخطط في نهار الخميس ولا الجمعه، جا واحد الشخص قدام الدار. انا كنت في الحانوت وكيبان لي هذاك الشخص جاي عيني على الدار، داز ورجع ودخل مع الزنقه ديال قدام الدار، ضرب ليه هو المرصى. هنا فين يبانوا لي واحد المخبرين اخرين مرسيدس ودوك قيدت الماتريكول عديتو الاعضاء النخبه. هربوا كاع فاش شافوا هذوك الناس، ودوك الناس جاو للمينا على اساس يشوفوا الجثه بانت ولا ما بانتش، لان الاتجاه فاش مشاو بقيت انا تابعهم بعينيا ومره كنقرب. مشاو كيطلوا من ديك البلاصه جيت المون فاش كيجدوا المازوت اون فاس ديال داك البلاصه فاش تلاح عبد الله. العشيه كتبان الجثه، جا لي واحد الشخص قال لي راه لقى واحد الجثه في المرصى. مشيت ليها كنقلب الناس اللي شافوا، مشيت للكوميساريه قالوا لي راه في لامور. قلت ليه واش يمكن لي اشوفو؟ قال لي راه في لامور. ولا جبت التصويره ديالهم، جبت التصويره ديتها لي قال لي راه ماشي هو. مشيت لامورغ قال لي سير حتى الصباح، ناض لي الصباح مشيت كنلقى عبد الله ما بين الموتى وجهو كحل لدرجه بحال الميكا كحله، وجهو بالضبط خاص، عينيه باقيين خارجين واحد شوي ما مكولينش، والحجر ديالو حتى هو كحل ومربوط بواحد القنبه في رجليه. المهم حتى صافي انا تلفت جبت ديك الصباط ديالو، قلت له عطيني الصباط ديالو، ديتو معايا جبت له مانوزي، قلت ليه ها الصباط ديال اللي لقينا ديال الجثه. قال شاف الصباط قال لي نمشي معاك. مشى هو دخل حيت هو دار معاه الحديده بالموتور تهرسو بجوج، مشى ديريكت للرجل ديالو بدا كيغوض. قال لي راه هو هذا. لقينا الجثه مشينا انا والوالد للكوميساريه ديال المرصى. اليوم لقيت واحد الجثه راه بين نشوفها واقيلا 100% راه ديال ما تكون ديال خويا. قال لك لا ديك الجثه هي ديال واحد وداز فيه، ولقينا فيها واحد لاكارت ناسيونال ديالو وغادي الوراق ديالو، وكان بيحرق لتركيا وشدوه داك البابور ديال تركيا شدوه شبعوه صالحوه للبحر، والكورينتي جابته للمرصى. حنا وراه صدفه قلنا نمشيو للابور نشوفوا اش وقع وشكون هذاك السيد الاخير. كما قلت ديك الساعه لقينا ناكل ما تزقنا شويه مع داك الحد، لا كنت في نفس السيد ومشات على عين النبابه. سرقوا ديك الساعه وباغي يسرقوا عاوتاني، ولكن الملابس ديالو اللي كانت مليوحه بالسجاجه ديال السلطان حتى نفطروا جمعناهم حنا وديناهم للدار وتعرفنا عليهم بما فيهم الملابس الداخليه اللي تعرفت عليهم الزوجه ديالو. وجاب ديك الحوايج اللي وريت لك، هذيك السروال والقميجه وواحد الصباط. جا حتى حنا في الكراج صافي لقينا صافي قال له الدراري هو هذاك. حنا كنغوصوا عرفتيني مع الخلعه، وشويه جاو البوليس وداو ديك الحوايج، خاف حتى من الحوايج ديالو، خاف منه وداو الحوايج ديالو. وشويه عاوتاني جاو داو المحفظه، قال لك نديو المحفظه ديالو، وقال لك خصها تدفنوها، خصها تدفنوها. قال لنا حنا اللي ما غندفنوش. ورجعنا للدار وفي ديك الساعه درت مسيره ما كناش معولين عليها، كان تقريبا شحال واقف قدام الدار، واقف شي 50 واحد. ما فات ساعتين اللي ما قالت ولاو العشرات ديال الناس كيلتحقوا. جاو الطلبه، جاو العاملات ديال المعامل، جاو الناس ديال الانظا حيت كيعرفوا الشهيد، جاو البحريه. درت مسيره وبدات كيديروا التظاهرات، درت التظاهرات ديال ستينيو شاركوا فيها المئات ديال الناس. وداك الشيء هو اللي خلى تقريبا البحاره ديال
ديال الجنوب ينتفضوا من بعد الاغتيال ديال الشهيد. يعني اول حلقه غنديروها في المرسى ديال اكادير على الاغتيال. تنعقل هذيك الساعه حدا في الموني. الا عقلتو جهه القهوه كان فيها الالاف ديال البحاره. ومن بعد بداو الاضرابات والمعارك النضاليه لانتزاع واحد الحق ديال النقابه. تما كان عندنا مقر في النقابه قبل ما تهجم علينا الدوله. كان واحد الاجتماع اللي هو تاريخي هنا في اكادير جمعوا فيه كاع المندوبين ديال الصيد البحري. كان حضروا الناس ديال المندوبيه ديال العيون، طنطان، افني، المهم كاع تقريبا الجنوب كامل حضرناهم هنا في اكادير. اجتمعنا من 4 العشيه تقريبا حتى لشي 5 الصباح ولا هي 4. كان واحد الاجتماع اللي هو ماراثوني. منه انتزعنا واحد الاتفاقيه مع الباترونه، حضرت الباترونه وحضرت الدوله، وتم الانتزاع ديال هذه المطالب اللي الان البحريه دابا الان كيناضلوا باش تطبق الاتفاقيه ديال 1998. هذه الاتفاقيه اللي كنا حضرنا فيها وقعنا فيها مع الدوله وبغاو يتراجعوا عليها. وملي داكشي وكيجيو كيهدونا كيديو الدراري الاخرين كيديروا فين كيمشي شكون في صحابو ما كيقلب على شكون اللي قتلوا عبد الله، كيقلب على الاخرين. كيجيو ليه كيسولني قال لي واش قتلوا هذاك زعما هذوك النقابيين وداك الشيء. قال لي لا، انا قال لي البوليس، قال لي لا قتلني المخابرات اللي ديروا لي يقتلني. بعد الاختطاف والاغتيال ديال عبد الله مناصر في خضم هذيك التعبئه الشعبيه اللي كانت شهدتها اكادير والالحاح ديال العائله من جهه وكاع الجهات المتضامنه والاحتجاجات كلها اللي كانت على ضروره المعرفه بالحقيقه القضيه ديال عبد الله، صارت الشرطه في اكادير يعني بتحضير واحد السيناريو يعني للاجابه على من قتل عبد الله مناصر. هذا المحضر ديال الشرطه فيه 500 صفحه، هو عباره على مجموعه ديال الاستجوابات مع واحد العدد ديال الناس، على راسهم 5 ديال النقابيين هما المتهمين بالاغتيال ديال عبد الله. فيهم نقابيين ديال الاتحاد العام للشغالين، في نقابه ديال التجاره في الصيد، ونقابه كذلك ديال السائقين الشاحنات. وفيهم واحد المناضل اخر كان قريب لهاد الناس، ما كانش هو نقابي، كان في حزب الطليعه. هاد 5 هما اللي متهمين بالاغتيال ديال عبد الله. وفي المحضر ديال الشرطه في هذاك السيناريو كله اللي فيه بزاف ديال التفاصيل، كاين واحد من هذوك المعتقلين وقع المحضر على انه هو اللي عطى الضربه القاضيه لعبد الله، بمعنى هو اللي قتلوه بشكل مباشر. وامام طبعا هذاك الزيف ديال هذاك الشيء اللي كاين تما، لانه في بزاف ديال التناقضات في الداخل ديال المحضر، لان الافراد ديال العائله والرفاق ديالو داروا ليه دراسه مفصله، بان بسرعه على انه داك الشيء متهافت وفيه تناقضات، وفيه تناقضات كذلك مع ما جاءت به التشريحين بجوج اللي داروا للجثه ديال عبد الله. وبالتالي كان الاصرار على انه ما يتدفنش عبد الله مناصر حتى تبان الحقيقه، وكان ضغط فعلا قوي جدا لا من طرف دوك التعبئات الشعبيه كامله اللي كانت في الوسط العمالي، وكذلك بالخصوص من طرف البحاره، لدرجه انه في سبتمبر 98 كانت مازال القضيه ديال هذوك المعتقلين كدوز في المحكمه. كان اضراب ديال البحاره بدا في 24 سبتمبر 98، وكان اول مطلب فيه هو ضروره اطلاق السراح هذوك، اقتناعا من المناضلين النقابيين ومن المحيط النضالي كله بانه هذوك الناس ابرياء من هذيك التهمه اللي تلفقات لهم. وطبعا بعد 12 يوم من الاستمرار ديال ذاك الاضراب اللي هو كان اضراب تاريخي بالحجم ديالو، لانه كاع الموانئ ديال الجنوب من اكادير حتى لافني، طنطان، العيون، الداخله كانت كلها واقفه. بعد 12 يوم من هذاك الاضراب ومع الالحاح بتلبيه هذاك المطلب الرئيسي، فعلا استغرعت الجهات طبعا اللي كتملي على هذا القضاء اللي في هذا البلاد اللي هما القضاء ديال الاوامر كيخدم بالتوجيهات المسارعه باطلاق سراح هذوك الناس. وفعلا خرجوا هذوك تطلقوا ب5 في البدايه ديال اكتوبر 98 براءه كاملين، في الوقت اللي كما شرت قبل راه واحد منهم دير التوقيع ديالو طبعا تحت الضغط بالاعتراف على انه هو اللي قتل. اذا بسرعه تجلى ان هذيك الفبركه كلها اللي كاينه في المحضر لا اساس لها من الصحه، ومع العلم انه من البدايه العائله كانت تلح على انه راه الجهات ديال الدوله المغربيه هي اللي اغتالت عبد الله، لدرجه انه كتقال دائما في الاحتجاجات اللي كتكون وفي البلاغات الصحفيه اللي دارتها العائله الى اخره، لدرجه ان البوليس حاول يضغط على العائله باش ما تبقاش تقول راه كنتهموا الدوله، وعيطوا على واحد العدد ديال الافراد العائله لتسجيل محاضر لدى البوليس تيجاوبوا فيها على كتهموا من، وفعلا الجميع قالوا حنا كنتهموا الدوله. وطبعا هذيك المحاضر ما دازتش هي في المحكمه حدها تما،
كانت على ما يبدو الاكيد كذلك انه مجرد وسيله للضغط باش الناس ما تبقاش تهم الدوله. وفعلا هذه المساله ديال الاغتيال ديال المناصر في السياق السياسي فاش جات ونظرا للديناميه ديالو اللي ما كانتش فقط نقابيه كانت كذلك سياسيه، يعني السياق يدل على انه فعلا الاجهزه السريه ديال الدوله المغربيه هي اللي كانت وراء ذاك الاختطاف، وفي غالب الظن انه توفي تحت التعذيب لاستخراج اعترافات منه ما بغاش يعطيها وبقاو عليه التقلب والعصا. وفي الجنازه ديالو كما ان عبد الله كان كيتعرض للمضايقات، حتى الجثه ديالو تعرضت للمضايقات اثناء الدفن ديالها، بحيث بقات الجثه ديالو في الحي في السكن حي الموظفين قرابه 4 سوايع وهي محاصرها العشرات ديال السيمي. يقتلوا يتهناو منه، هما قتلوه وناض لهم عبد الله الاخرين، دابا كلشي الشعب ولا الشعب ولا الفقراء ولا عبد الله. بحال دابا هو ما مات، ديما كان يقولوا شي حاجه كتفكري فيه، الا سمعتي الدراري كيقولوا الشعر ديالو داكشي كيكون فيك ما كيهمكش المخزي لا شدوك ولا دارك شي حاجه، صافي كيكون فيه شي في الدم ديالك شي نضال بحال شي عرس، ما كتحس باقي الا شديك ولا الا قتلوك ولا دارك شي حاجه ديك الساعه سي بحال الا دور يكون شي شاب وداكشي. ما دابا بوحدك ما غديري والو، يد لحد ما غيدير لك والو، الا تجمعتو غديري شي حاجه، الا ما تجمعتوش ما غيدير لك والو.